السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن رؤية الحناء اللي هي رؤية الحنة للمرأة وللفتاة وللمرأة الحامل. طبعا الرؤية الحناء لها أوجه، منها البشارة ومنها الوقاية ومنها الشفاء ومنها الزينة ومنها أوجه كثيرة. خلاص احنا هنقول كل حاجة على حدة لكل رؤية إن شاء الله. طبعا بالنسبة رؤية للحنة للفتاة، خلاص إذا كان الفتاة شافت رؤية إنها حاطة حنة في ايديها، خلي بالكم برضه عشان نبقى فاهمين من الأول. الحنة اللي بتحط في الإيد كده، خلاص مش هي الرسم ده هنتكلم فيها في آخر الفيديو، خليكم معانا. الرسم ده وضع تاني، لكن احنا بنقول على الحنة اللي هي تتحط كده الطبيعي اللي هو بيتعمل فيها في الافراح والعرس والحاجات زي كده. حط في الايد كده بس، حنه موجوده، مفهوم؟ حنه بتتعمل كده وبتتعمل في الايد كده او في الرجلين، او اللي بيعملها في الشعر، الناس اللي كبيره في الشيب مثلا، المراه العجوز او الشيخ الكبير يحط الشعر عشان يحني الشعر اللي هو المشيب. خلاص، فاحنا عشان نبقى فاهمين، فهنا الحنه للفتاه للبنت اذا كان شافت ان الحنه في الرؤية ان هي حاطه في ايديها ورجليها، فده دليل على ايه؟ الجواز ان شاء الله، يتقدم لها عريس ان شاء الله. طيب لو لقت انها حاطه في ايديها بس، فده دليل على الخدمات اللي هي بتقدمها في البيت لكل اللي حواليها من طاعات وخدمات. طيب اذا كان شافت ان هي حاطه في رجلها بس، فده دليل على سعيها الى الهدف، تحقيق الطموح، اذا كان عمل او دراسه او غيره، وتوفيق برضه في الامر. طيب اذا كان نقول الحنه للمريض، المريض اذا شاف ان هو حاطط حنه في شعره، شعر راسه وايديه ورجليه او جسمه، ده دليل على الشفاء. اذا كان حط على جسمه كله ودماغه كله، يبقى ده دليل على الشفاء. اذا كان راسه ورجليه برضه دليل على الشفاء. طيب الحنه للمراه، خلاص اذا كان المرأة حاطة حنة في ايديها، شافت رؤية حاطة حنة في ايديها، فهي قايمة بمسؤولية البيت كله لوحدها. طيب اذا كان حاطة في ايديها ورجليها، فهي قايمة بمسؤوليات البيت داخل وخارج، وبرضه موفقة، يعني شايلة مسؤولية وموفقة وجديرة بكده. طيب الست الحامل، المرأة الحامل إذا شافت في الرؤية إن هي حاطة في إيديها حنة، في الرؤية شافت حنة في إيديها أو حاطة حنة في إيديها، فده دليل على إن ربنا سبحانه وتعالى هيرزقها ببنت، اللي في بطنها الحامل دي بنت. طيب لو حاطة في رجليها حنة، شافت إن حاطة في رجليها حنة، دي إشارة إن ربنا سبحانه وتعالى هيرزقها بولد. طيب لو حاطة في إيديها ورجليها يا عم الشيخ، إذا كان الإيد بنت والرجل ولد، طب لو الاثنين عم الشيخ يبقى توأم؟ لا مش توأم، يبقى لو حاطه في الاثنين ده دليل على ان ربنا هيرزقها باللي هي تتمناه، سواء كان ولد او بنت، حاجه من الاثنين اللي هي تتمناه بقى، امنيتها هيحققها ربنا سبحانه وتعالى. طيب المراه العجوز، المراه الكبيره، الست الكبيره دي، لو هي شافت الرؤيا انا بيحط حنه في شعرها طبعا، راسها مثلا، فده دليل على حسن الخاتمه ليها، انها هتموت يوم ما تموت، يعني هتموت على حسن الخاتمه، مش دليل على انها هتموت، لا، عشان تبقى فاهمين معنى الكلام. يعني ده دليل، يعني حاطه الحنه في شعرها، ده دليل على لما تموت، لما تيجي تموت هتموت على حسن الخاتمه. خلاص، ودي حاجه كويسه يعني. طب الراجل الكبير، الشيخ الكبير، خلاص. طيب اذا كان حاطط الحنه برضو على راسه زيها مثلا كده، فده دليل على الحكمه، خلاص، والنصيحه. ربنا يرزقه الحكمه ويرزقه ان هو يبقى عنده نصيحه للاخرين ويكون محب بين الناس. طيب الحنه اذا كان، خلي بالكم في الحته دي مهمه جدا، اذا كان واحده شافت في الرؤيه ان هي بتحط حنه، او ما شافتش ان الحنه، قامت من النوم لقت شويه حنه في ايدها هنا، خلاص، هنا ولا هنا ولا في رجليها، حاجه بسيطه طفيفه كده في حنه، خلاص، دي دليل على عنايه الملك سبحانه وتعالى للشخص اللي هو الرأي ده، سواء كان راجل او ست. ايه العنايه؟ العنايه ان ربنا بيبشره، بس اهم حاجه لما حد يشوف رؤيه زي كده ما يقولهاش لاي حد،
لان دي عناية مخصصة من ربنا سبحانه بحفظه وتحقيق مراده، وربنا هيكرمه ويبشره. دي اسمها بشارة ليه في حاجات اللي هو في نفسه جوه نفسه يحققها وما بيقولهاش لحد، هي دي إشارة. سيان كان شاب بيقول ان هو في الرؤيا ست او راجل حاطط الحنة، فقام من النوم فعلا لقى في ايده حنة او في رجليه، او ما شافش قام من النوم فجأة لقى او لقت هي حنة في ايديها او ده، فدي دليل بتحقيق الاماني وحصول المراد والاهداف وبشارة. طبعا الاصل فيها عناية المالك سبحانه وتعالى لعبده، انه إشارة له انه عبد صالح ان هو اختاره. طيب الحنة للدارسين، الناس اللي هم بيدرسوا خلاص في التعليم يعني، فده دليل اللي بيحط يلاقي رؤية زي كده، ده دليل على موفق في دراسته وبإشارة ليه على النجاح إن شاء الله تعالى. جينا الحتة المهمة اللي انتم منتظرين فيها من أول الفيديو خلاص، اللي هو الرسم. حنة الرسم هنا خلاص تركزوا، غير الحنة اللي بتحط كده. حنة الرسم ده بتشير على الكذب والنفاق والتجمل والمجاملة والرياء. ازاي؟ مثلا واحدة شافت ان هي رسمة او بترسم في الرؤية مثلا فيها حنة في اي حاجة في جسمها، ايدها رجليها في اي حتة في جسمها مثلا، فده دليل على انها اللي هي دي بتتحايل على زوجها بالكلام الجميل الحلو، يعني كلام ايه مش من قلبها، مش حقيقي، بس هدفها ان هي توصل لحاجة تاخد منه حاجة معينة. والراجل هكذا خلاص. والذكاء الست للست برضو تجمل، فالرؤية للرسم بتاع الحنة الرسم دي تجمل خلاص. تجمل يعني مجاملة، يعني ايه؟ يعني مش الكلام اللي بيتقال او الفعل كويس جميل بس عكس اللي هو موجود في اصل الانسان من جوه خلاص. دي اشارة الرؤية. الاصل بقى خارج على نطاق الرؤية بقى، برضو عشان برضو ممكن الكلام ده يزعلكم، بس واجب عليا من باب الامانة لازم اقوله، ان الرسم الحنة ده يعتبر من النقش والوشم ذكره النبي صلى الله عليه وسلم خلاص في حديثه لعن الله الواشمة والمستوشمة، فده يعتبر حرام خلاص. اللي عايزة تحط حنة ممكن تحط عادي من غير رسم، تحط عادي ماشي لظروف ماشي، لكن حاجة زي كده لا. انا عارف ان الموضوع ده هيضايقكم ويضايق الاغلبيه لان الكل بيحب الرسم والحاجات زي كده، بس ممكن يكونوا انتم مش واخدين بالكم ان الامر ده غير شرعي، مخالف للشرع يعني خلاص. ولكن انا قلت لكم من باب العلم بالشيء. ولكن اصل الحنة في الرؤيا دليل على البشارة، دليل على تحقيق المراد، دليل على الزينة خلاص، دليل على حاجات جميلة جدا للرائي والمسا. واللي يقوم من النوم بيلاقي حنة في ايديه بيقول ما يرجعش يقول اكيد ده مع مس او جن او سحر خلاص وبيخاف. لا، بقول لك ما تخافش. انا برضه احب اوضح الجزئيه دي عشان برضه في ناس بتكلمني خلاص وتقول لي حنة يعني انا عندي مس يا شيخ، انا عندي سحر يا شيخ. لا، حنة هو الجن بيحني الناس، هو ماشي كده يحني في الناس وخلاص. خلاص الجن ما يعملش كده. حنة دي عناية من عند الملك سبحانه وتعالى. الحنة ماليش دعوه ومالهاش علاقه بالجن. الجن ما بيحنيش حد، الجن ما بيعملش حاجه كويسه عشان تبقى عارفين. فاللي يلاقي حاجه كده ما يقلقش ويخاف يقول ده انا اكون احسن يكون عندي سحر او مس او حاجه زي كده. لا، الحاجه دي حاجه مبشره من عند ربنا سبحانه وتعالى. وجزاكم الله كل خير على حسن المتابعه وحسن المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.